السلام عليكم. وبهالأجواء الباردة شو بدنا يا ترى؟ بدنا hot chocolate. نحتاج لكسرولة حجم وسط، وبدنا 4 معالق من حليب البودرة يكون كامل الدسم حتى تطلع عنا الوصفة كتير طيبة. منضيف فوقن كاستين من مية الشرب وبحركن كتير منيح. منضيف فوق منن معلقتين طعام الكاكاو الخام. أنا هون عم بنخلن كتير منيح لأتخلص من أي تكتلات. نخفقن كتير منيح للكاكاو مع الحليب بالمضرب اليدوي لحتى يتجانسوا مع بعض. نضيف فوقن معلقتين طعام السكر أو حسب رغبتكن، وكمان بنخفق كتير منيح السكر على البارد لحتى يدوب معنا. وليعطينا هيك قوام كريمي حطيت ملعقة ونص من نشا الذرة، وكمان بخفقن كتير منيح وبعدني أنا عم بشتغل على البارد. ومنشعل النار تحتهم، منحطن على نار هادية كتير، منحطلن يدوب رشة فانيلا. خدت أنا هون قطعتين من لوح الشوكولا يلي بينطبخ على البارد، هيدا بيطلع كتير طيب بال hot chocolate وعم قطعه بهالطريقة، وهيك لازم يكون عنا. وبعدني عم بشتغل على نار هادية، بضيف فوق منن قطع الشوكولا ومنحركن كتير منيح لحتى يدوب عنا قطع الشوكولا، وهيك بنحصل على قوام مركز كتير بالشوكولات. وأول ما يطلع عنا شوية بخار هيدا القوام اللي بدنا إياه. وآخر خطوة عنا بنسكب ال hot chocolate بقلب كاسات. التزيين اختياري، أنا هون حبيت حط لهم قطعة من المارشميلو. وهيدي الخطوة كمان اختياري، إذا بتحبوا تبرشوا فوق منن الشوكولا. المارشميلو ولوح الشوكولا جايبته من عند عطارة روزماري. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو لليوم. Please ما تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات. Bye.